يي لا مش معقول، شكلي نسيت محفظتي بالبيت. احكي ماما مع ابوك، خلينا نشوف شو بدنا نعمل. بابا نحن بالسوبر ماركت والماما نسيت محفظتها. خلص ولا يهمك، انا بحول لك على المحفظة الالكترونية. هي معقول بهالسرعة حول لك المصاري ودفعتي؟ طب كيف؟ فهميني. أي بسيطة يا ماما، هاي الخدمة بتشتركي فيها وبتنزلي تطبيقها على تليفونك، وعن طريق التليفون بتقدري تودعي مصاريكي وتسحبي منهم ايمتى ما بدك، وبتقدري كمان تحولي مصاري لأي شخص موجود في الأردن. ومو بس هيك، بتقدري كمان تدفعي الفواتير وغيرها وتحاسبي على مشترياتك. والكل هاد؟ طب أنا شو بضمن لي يا ماما إنه هاي الخدمة آمنة؟ بصراحة كتير آمنة، لأنه كل التطبيقات اللي بتزود هاي الخدمة تحت رقابة وإشراف البنك المركزي الأردني. هاي فعلا خدمة آمنة ومريحة، بحب تكون عندي هالخدمة، ساعديني يا ماما فيها. أكيد. هذه الخدمة تحت رقابة وإشراف البنك المركزي الأردني. لمعرفة المزيد يرجى زيارة الرابط التالي.